الكون ليس صدفة، وجودنا ليس صدفة، سواء شئت أم أبيت، قبلت أو رفضت، لأن الأدلة العلمية المنطقية كلها تقود إلى هذه الحقائق. ونزيدكم من الشعر بيت: فإن الله لا يرمي النرد. هذه المقولة واحدة من أشهر المقولات المرتبطة بنظرية الكم، والتي قالها ألبرت أينشتاين أمام الفيزيائي ماكس بورن أثناء نقاشهم عن نظرية الكم في سويسرا عام 1926. ولكن الآراء حول سبب هذه المقولة كانت مختلفة عن بعضها البعض، لأن البعض اعتبر أن أينشتاين كان يعبر عن إيمانه بوجود خالق للكون، والبعض اعتبر أن سبب هذه الجملة هو شعور الإحباط اللي أصاب أينشتاين من صعوبة وعدم فهم ميكانيكا الكم بشكل كامل. ولكن رجال الدين اعتبروها تحدي للقدرة الإلهية ورفض المعجزات آنذاك طبعا، وراح أشرح لكم السبب بعد قليل. فكيف كان رأي رجال الدين اليهود والبوذيين والمسيحيين والملحدين بنظرية الكم، وكيف تعاملوا معها، وما هو موقف العلماء المسلمين في العصر الحديث من نظرية الكم، وما علاقتها بالإرادة الحرة والقضاء والقدر. وانتبهوا أنه هذا الفيديو اليوم حساس جدا، وما نتوجه فيه بالكلام أو الاتهام أو التقليل من شأن أي ديانة محددة، وإنما راح نتحدث بشكل حيادي ونستعين بالدلائل والوثائق المتوفرة بعدد كبير من المصادر، لأنه ممكن بهاي الحلقة تسمع جملة أو فكرة تخليك تتشتت وتضيع، وهذا الشيء لن يسعدنا أبدا. فحضر فنجانك وركز معاي، والله يعينك ويعيننا على حلقة اليوم. أنا محمد وحيد، السلام عليكم ويلا بينا. تاريخيا قبل ظهور فيزياء الكم كان اعتقاد السائد أن الكون عبارة عن مادة وطاقة، لا وجود لمفاهيم الروح أو الوعي، يعني عقلك ودماغك اللي براسك فقط، هذا الجزء المادي. طبعا هذا الكلام إلى حد 1900 ميلاد. قبل هذا التاريخ لم يكن هناك مجال للنقاش حول الوعي والإدراك بدون الروح أو شيء إلهي روحاني. طبعا هذا على مستوى العلماء آنذاك. كان هناك حساسية في أوروبا عند المثقفين والعلماء من الدين بسبب التجربة السيئة مع الكنيسة آنذاك لقرون، وكان الاعتقاد أيضا بحسب الفيزياء الكلاسيكية أن لكل سبب نتيجة حتمية، وإذا عرفنا ماذا حدث في الماضي سنتمكن من معرفة النتائج الحالية والمستقبلية. ولكن نظرية الكم أكدت عكس ذلك من خلال مبدأ عدم اليقين، اللي وضح أنه لا يمكن معرفة نتيجة حدث ما إلا بعد حدوثه حسب نظرية هايزنبرغ، واللي جعلت أشياء كانت غير قابلة للنقاش مثل القدرة الإلهية والإرادة الحرة للإنسان في ساحة البحث والنقاش. والآن بدي منك تتخيل جسر يربط بين عالمين مختلفين. العالم الأول هو عالم الكم المليء بالاحتمالات وعدم اليقين، والعالم الثاني هو عالم الأديان وهو مليء بالإيمان والمعتقدات الروحية بأنه هناك إله وهو مسيطر على كل شيء. فأهم نقطة أثارت الجدل بميكانيكا الكم هي أنه يمكن للجسيم في الذرة أن يتواجد في مكانين مختلفين في نفس اللحظة. هذا الشيء لم يتقبله العقل البشري ورآه بأنه شيء غير منطقي. فبرأيك ما هي نتيجة تقاطع عالم الكم مع عالم الأديان؟ أصبح هناك جدل كبير حول نظرية الكم، فالبعض يقول أنها تثبت وجود الله، والبعض الآخر يرى العكس. وخلينا نشوف رأي الملحدين بنظرية الكم. الملحدين كانوا منذ عصر اليونان القديمة ينفوا أن العقل البشري وجود غير مادي، مثل الفيلسوف اليوناني الملحد ديمقريطس يقول لا شيء موجود إلا الذرات والفراغ، وكان يعتقد أن عقل الإنسان مجرد مادة، وأن المشاعر والأفكار هي مجرد تغيير في ترتيب هذه المادة. طبعا مصطلح ذرة أول من استخدمه هم اليونان، استخدموه من وجهة النظر الفلسفية وليس الفيزيائية، وهو باليوناني آتوموس، وتعني غير قابل للانقسام. فبرأي الملحدين أن العقل فقط مادة موجودة بالرأس، ولكن دائما كان يصدمهم التساؤل التالي: إذا كان العقل لا يتجاوز الدماغ فمن أين يأتي الوعي والتجارب الواعية للإنسان؟ وإذا كان كلام الملحدين صحيح، ليش البشر ما كانوا مثل الآليين عبارة عن دماغ مبرمج بقوانين وقرارات؟ وليش البشر عندهم مشاعر تتدخل بوعيهم وقراراتهم طالما أن كل شيء مادي؟ فلما أتت نظرية الكم وجد الملحدين أنها قد تدعم أقوالهم بعدم وجود خالق، ومنهم الفيزيائي الأمريكي كارل ساغان اللي كان يعبر عن إلحاده بشكل صريح من خلال هذه الأفكار، مثل قول: طالما أن نظرية الكم تقول أن الكون محكوم بقوانين محددة وأنه لكل نتيجة أو تأثير سبب واضح، هذا الشيء يعني أن الكون مبرمج ولا يمكن تجاوز قوانينه. وبالتالي حجة الملحدين كانت: هل الله يتبع قوانين الله الخاصة؟ أو هل لله أن يحل محل قوانينه الخاصة مثل السفر بسرعة أكبر من سرعة الضوء مثلا؟ وبالتالي القدرة على التواجد في مكانين مختلفين في نفس الوقت. وإذا فعل ذلك الإله فهل هو قد انتهك قوانينه؟ طبعا علماء المسلمين والفلاسفة المسلمين أجابوا وضحضوا هذه الأسئلة من قرون، من زمن طويل، منذ أيام العالم المسلم أبو حامد الغزالي،
وطرحوا أسئلة كثيرة مشابهة، ومن أهمها: هل الله موجود؟ طبعا هذا من أهم الأسئلة. أو مثلا السؤال التالي المطروح على موقع إسلام ويب: ما دام الله قادر على كل شيء، فهل يستطيع الله أن يخلق صخرة كبيرة بحيث لا يستطيع تحريكه؟ إجابة الموقع على هذا السؤال كالتالي: أن الله تعالى قادر على كل شيء، وما هو المخلوق بالنسبة للخالق؟ إنه كذرة في الفضاء يحركها الله كيف يشاء ويعدمها حين يشاء. وهل يصل خيال الإنسان إلى صخرة أعظم من السماوات أو الأرض أو الأفلاك؟ الآن راح نحكي عن واحدة من أغرب النظريات بفيزياء الكم، اللي هي نظرية الانهيار الموضوعي، اللي بتحكي أن عملية قياس الجسيمات دون ذرية تؤثر على سلوكها بما يتيح مجالا للإرادة الحرة. فالملحدين جدا تمسكوا بموضوع الإرادة الحرة وحاولوا يستخدموها لإثبات صحة اعتقادهم، ومنهم عالم الفيزياء الشهير ستيفن واينبرغ، اللي كان ملحد وتحدث في كتابه أحلام النظرية النهائية عن الإرادة الحرة التي أعطاها الخالق للبشر. فتحدث عن النازيين اللي قتلوا العديد من أقاربه في المحرقة، وتساءل واينبرغ: هل كان يجب أن يموت ملايين اليهود حتى يتمكن النازيون من ممارسة إرادتهم الحرة؟ هذا لا يبدو عادل. ماذا عن الأطفال الذين يصابون بالسرطان؟ هل من المفترض أن نعتقد أن الخلايا السرطانية لها إرادة حرة؟ طبعا الآن يموت عشرات الآلاف من إخوتنا على أيدي من كان ضحية الحكم النازي بدعم من الحكومات الديمقراطية العادلة في العالم الغربي. يعني الضحية أصبح جلاد. أما بالنسبة للأديان فأكيد أنه كان لديهم آرائهم الخاصة بنظرية الكم ووجود الخالق. راح نطرح موقف كل دين مشهور من نظرية الكم، وراح نبدأ بالبوذية. نظرية الكم يعتبر بوذا غوتاما مؤسس البوذية أول من علم مفهوم اللا ذات أناتمان، وهو مفهوم ينفي وجود الروح وإنما تعترف فقط بالماديات. أيضا يوجد مجموعة من نصوص البوذية القديمة وتعتبر مراجع مهمة للبوذية، منها نصوص سوترا بيتاكا مذكور فيها أن بوذا تحدث عن الإرادة الحرة للإنسان، فقال: لا توجد إرادة حرة، كل أفعالنا وأفكارنا ناتجة عن الكارما، والكارما يعني السبب والنتيجة. وأيضا يوجد نصوص أبيدهاما بيتاكا وهي تنفي وجود الروح أو النفس وعدم وجود الإرادة الحرة، يعني أمور كلها جبرية. أيضا يوجد راهب بوذي شهير اسمه دهارما بالا، لديه الكثير من الكتابات التي تدحض وجود الروح والوعي، أشهرها كتاب الدمار التام للجميع. والآن راح نحكي عن اليهودية ونظرية الكم. وجدنا معلومات من موقع فيه الكثير من المعلومات حول اليهودية بخصوص نظرية الكم، وهو موقع حركة تشاباد اللي تأسس عام 1995 من قبل الحاخام يوسف يتسحاق، والموقع يضم أكثر من 100,000 مقال حول اليهودية. بيحكوا أنه الحاخام شمعون شكوب واحد من أشهر الحاخامات كان يدير أكاديمية تلمودية في غرودنو في بيلاروسيا في عام 1935، يعني بنفس الفترة اللي كان فيها الفيزيائي الشهير إروين شرودنجر يعمل على تجربته الشهيرة قطة شرودنجر، واللي كانت خلاصتها أنه ممكن أن يجتمع نقيضين بشيء واحد. هالتجربة لم تقنع الحاخام شمعون شكوب، فقال: هذا ليس مفهوم ولا يمكن تصوره. كيف يمكن لنقيضين أن يجتمعا بشيء واحد؟ أما بالنسبة للنصوص اليهودية اللي كانت تعتبر مهمة بالنسبة لليهود، فبحسب أقدم نسخة من التوراة تعود للقرن التاسع قبل الميلاد، واللي ظهرت بعد حوالي 4 قرون من مجيء نبي موسى، فإنها تقول في سفر أيوب، وهو من أقدم أسفار الكتاب المقدس، بيحكي عن قصة أيوب الإنسان الصالح عندما يعاني من ظلم كبير، يعاني من ظلم ولكن ليس ابتلاء واختبار، وأن الله وضع كل شيء مسبقا. أيضا في سفر الخروج 22 مذكور النص التالي: فقال الله لموسى: هكذا تقول لبني إسرائيل: أنا الرب، أنا أخرجتكم من أرض مصر من بيت العبودية. طبعا إيش علاقة هذا الكلام بالنظرية الكم؟ حسب تفسير موسى بن ميمون، فيلسوف يهودي من القرن الثاني عشر مشهور، يعد من أهم مفكري اليهودية في العصور الوسطى، كان عايش مع المسلمين فترة من الفترات، وفسر النص السابق أن كل الأحداث في العالم محددة مسبقا من الله. الله اختار شعب إسرائيل مسبقا. والآن راح نتكلم عن نظرية الكم والمسيحية. الموقف المسيحي من نظرية الكم ليس عليه إجماع، يعني أنه لا تزال نقاشات معقدة ومفتوحة للتأويل، ولكن راح أحكي لك بعض الأمور. الآية 29 من إصحاح 20 في إنجيل يوحنا تقول: لأنك رأيتني يا توما آمنت، طوبى الذين آمنوا ولم يروا. فكيف تم تفسيرها؟ ما فسرها؟ يعتبر قديس أغسطينوس من أهم الشخصيات المؤثرة في المسيحية الغربية، وتعده الكنيستان الكاثوليكية والإنجليكانية قديسا، وأحد آباء الكنيسة البارزين، وله دور كبير في تفسير الكتاب المقدس. ففي كتابه مدينة الله بعام 413 ميلادي فسر الآية السابقة التي ذكرتها إياها أنها تعني التأكيد على أهمية الإيمان الخاص الذي لا يعتمد على الأدلة المادية، وأنها مسألة إيمان شخصي لا يمكن إثباته من خلال العلم. أيضا بحسب جون بولكنغهام، وهو فيزيائي إنجليزي لاهوتي وكاهنا إنجليكاني ومؤلف 26 كتاب عن العلاقة بين العلم والدين، ونحن راح نحكي عن واحد من هذه الكتب
اسم الكتاب المسيحية والعلوم الحديثة. يقول جون فيه أن بيوس الثاني عشر، وهو كان بابا الفاتيكان للكنيسة الكاثوليكية بين عام 1939 1958، أصدر بيان يحذر فيه من أخطاء النظرية النسبية ونظرية الكم، وأشار أنها تهدد مفهوم الله الخالق المطلق. أيضا ذكر جون في كتابه أمور أخرى، فتحدث عن رأي القس البروتستانتي هاري إيمرسون، وهو شخصية مركزية داخل البروتستانتية الأمريكية. ويقول القس هاري: نظرية الكم مع غموضها لا تمنحنا أي راحة روحية. أما بالنسبة للرأي الشخصي لجون بولكينغهورن، فهو يقول أن يسوع الإنسان كان معلم روحي، ولكن الكنيسة الكاثوليكية حولته إلى إله، لأنه كانوا يسعون إلى خلق دين يحقق رغبة الإمبراطور قسطنطين في أن يكون له دين واحد لتوحيد الإمبراطورية الرومانية. وممكن تشوفوا دراسات عن النصوص التوراتية والمسيحية في قناة الدعوة، لينكها موجود في الوصف. خلونا نكمل. فكان الدكتور جيم ريتشارد، وهو قس في الكنيسة الكاثوليكية وحاصل على الدكتوراه في اللاهوت وشخصيا جدا بارزة، يقول أن علماء الفيزياء ليس لديهم سوى فرض معرفتهم وتجاربهم علينا، ويخبرونا دائما أن الكتاب المقدس هو أسطورة وأنه غير قابل للتصديق. وبرأي جيم ريتشارد فإن ظهور ميكانيكا الكم أساء لمعجزات الكتاب المقدس. والآن خلينا نشوف نظرية الكم والإسلام. اللي بدي أحكيه في البداية أنه لما ظهرت نظرية الكم واجهوا صعوبة كبيرة بتصديق أن الذرات تنقسم وتتشابك، وأن هناك جسيمات تحت ذرية أصغر من ذرة. المفاجأة كانت بأن القرآن الكريم إن نزل قبل حوالي 1400 سنة، أتت فيه الآية 61 من سورة يونس: وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. يعني الجزيئات تحت الذرية ذكرت بالقرآن، وكانت طوال هذه السنوات أمام أعين البشر ولكنهم لم ينتبهوا. طبعا موضوع صعب جدا بدون التقنيات الحديثة موجودة حاليا، مش بس صعب، مستحيل. أيضا ناقش الإسلام فكرة العوالم المتعددة. فبحسب الأمور اللي حكيناها سابقا بهالحلقة، نلاحظ أن جميع الديانات أو المعتقدات عندما أتت نظرية الكم كانوا بمرحلة من التخبط بين تأييد النظرية أو رفضها ومحاربتها طبعا، ورفض فكرة تدخل العلم والفيزياء في الدين، لأنهم يعتقدوا أن العالم مألوف العقل البشري هو مركز كل شيء، وأنه للعلم دوره المادي فقط وللدين الدور الروحاني. لكن في الإسلام فإن فكرة العوالم الخفية عن الإدراك البصري العادي لم تفاجئ قراء القرآن الكريم. لدينا أيضا البروفيسور والدكتور كيسي بلود، وهو دكتور غير مسلم ولكنه تأثر بالأفكار الإسلامية ووضع كتاب بعنوان العلم والإحساس والروح الطبيعية الغامضة للوجود البشري. يقول بلود إن الوصف الكمي للواقع وضع حد لعصر المادية. كيف يعني؟ ايش يقصد بهذا الكلام؟ المقصود حسب قول الدكتور كيسي انه يوجد عقل واعي غير مادي خلف الدماغ المادي الموجود في الرأس، ولأنه العقل الغير مادي هو الذي يبقى بعد الموت، وهو ما يسمى في علم الكونيات الإسلامي بالروح. لما عقلنا المادي بيقوم بأي خيار فإن تداعيات هذا الخيار تبقى حتى بعد الموت، وهذا الشيء وارد بالقرآن الكريم أيضا في سورة الزلزلة الآية 7: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. فكل الخير والشر الذي فعلناه بالحياة يدوم إلى الأبد، طبعا إلى الأبد حسب تعبير البروفيسور كيسي، ولكن حسب التعبير الإسلامي فإن هناك نهاية للتاريخ، لأن التاريخ ينتهي بعد قيام القيامة. والآن ركز معي جدا على هاي الفقرة لأنها جدا مشوقة. نحن حكينا أن نظرية الكم كان لها الدور بإثارة الجدل عن معرفة الله المسبق وعن الإرادة الحرة للإنسان. فما علاقة نظرية الكم والخصائص هذه برحلة الإسراء والمعراج لنبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ هذا موضوع حساس، وراح نطرح بعض المحاولات لتفسير معجزات إلهية تستطيع نظرية الكم تفسيرها، ولا نتبنى أي موقف أو أي شرح أو أي تفسير. وهذا الموضوع يحتاج إلى اجتماع علماء الدين الإسلامي كمجموعة مع علماء الفيزياء الكم كمجموعة، وعمل دراسات معمقة بالموضوع، لأننا زلنا نتكلم عن نظرية تفسر أشياء كثيرة وأشياء أخرى لم تفسرها لحد الآن. وأحد هذه التفسيرات كانت من قبل السيدة صفية صابرين، الدكتورة والفيلسوف الباحثة في مجال الإسلام والعلوم، وفسرته كالآتي حسب قولها: ببساطة فإن فيزياء الكم سمحت لنا بفهم طبيعة الكون وطبيعة المعراج، وهذا الشيء لم يكن متاح سابقا، ولكن نظرية الكم أدت لدخول مجال من مجالات اللاهوت والروحانية إلى ساحة النقاش العلمي. طيب كيف حصلت رحلة النبي الليلية بحسب تفسير علمي؟ طبعا حسب تفسير الدكتورة يعني. فإن العلم يقول أن النبي انتقل باستخدام طاقة بلانك البالغة 1 إلى 2 مليار جول حسب قولها طبعا من طاقة البراق أو الصاعقة، ثم يأتي بعدها دور الإرادة الحرة، لأن النبي أمام
خيارات مختلفة بمسارات رحلته، وكل خيار سوف يحدد مسار التاريخ. أما بالنسبة للتراكب فكان واضح من خلاله أن الرسول صلى الله عليه وسلم رأى موسى عليه السلام على الأرض، ثم في السماء، ثم في مراتب الأنبياء، وهذا تماما يشبه تراكب الجسيمات في نظرية الكم. وعندكم في الوصف لينك الفيديوهات خاصة بالدكتورة، وهي محاولة شخصية من قبلها. ولكن علماء الفيزياء الكمية كيف ممكن تكون وجهات نظرهم؟ باعتبار أنهم يبحثون دائما في العلم، هل من السهل أن يقتنعوا بنظرة الإسلام، نظرية الكم أو الآيات القرآنية؟ الجواب، وبعد بحث لا بأس فيه، وجدته عند البروفيسور الفيزيائي محمد باسل الطاي متخصص مجال فيزياء الكم، اللي قال بإحدى اللقاءات أن كلمة آيات باللغة العربية تعني الأدلة والبراهين، وبالعلم والفلسفة اسمها الحجة الكونية. فإذا كنت تريد الأدلة والبراهين فهي موجودة في القرآن، وهي إشارة واضحة أن كل دليل تريد معرفته موجود بالقرآن، ويوجد أكثر من آية تقول أفلا يعقلون أفلا يتفكرون، حيث وردت أفلا يعقلون 13 مرة. لفظ العلم 750 مرة في القرآن، وأيضا مناشدات استعمال العقل مثل الآية 17 من سورة الغاشية أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. وأنا راح أفاجئك بأن الدكتور الطائي تكلم بإحدى المؤتمرات أنه بفترة من حياته لم يكن مؤمن، وأن إيمانه الحقيقي أتى من خلال عمله بالفيزياء، وأنه قرأ القرآن تأملا فوجد به إشارات كثيرة ذات قيمة علمية هائلة، وراح نعرض لكم هالمقطع بنهاية الحلقة إن شاء الله. والآن عندنا تساؤل، هل ميكانيكا الكم قد حلت النقاش الدائر حول الموضوع القضاء والقدر؟ أيضا دكتورة صفية السيد بإضافة لموقع علمي شهير وهو نيو ساينتست تحدث عن الموضوع، بيحكوا أنه فيما يخص القضاء والقدر الجواب يحتاج أن نتكلم عن فكرتين. أولا تمثل الدالة الموجية احتمال وجود جسيم في مكان معين، وأن الدالة الموجية تصف حالة الجسيم بأي وقت. والعالم ستيفن واينبرغ يقول أنه يمكن للبشر تغيير حالة الدالة الموجية من خلال اتخاذ قرارات تؤثر على الكائنات المحيطة بهم. يمكن هذا يذكرنا على قضية الدعاء، هل يغير الدعاء القدر؟ فهي مبدأ عدم اليقين في سلوك الجسيمات اللي تكلمنا عنه بفيديوهات سابقة، والذي يعتقد الفيزيائيين أنه يعطي مساحة لاتخاذ القرارات بالإرادة الحرة. وأنا رأيت سؤال مطروح من قبل شخص مجهول، راح أشوف لكم إياه واكتبوا لي رأيكم بالتعليقات. السؤال يقول: أي نوع من الآلهة يجعل الناس يفعلون أشياء هو يكرهها ولم تخطر على باله قط، ثم يلومهم على فعل ما جعلهم يفعلونه؟ وجواب هالسؤال راح أحكيه بالخاتمة إن شاء الله. والآن ندخل بالخاتمة. النقطة الأولى، هذه الأفكار أسعدتني كثيرا، لأنه بدأ هناك فهم وتفسير علمي لمعجزات الرسول صلى الله عليه وسلم، وجود نظرية علمية تستطيع التفسير أمام آلاف العلماء وملايين البشر الغير مؤمنين بالمعجزات، وحتى المؤمنين بالإرادة الحرة المطلقة. ولكن بسبب خطورة هذه المواضيع مثل ما قلت، من حيث أن من يدرس العلوم الفلسفية والعلوم الطبيعية التجريبية بدون معرفة علمية كافية بالعلوم الدينية وبالأخص الإسلام قد يضيع في متاهات هذه العلوم، وقد يعجب بنظرية أو حقيقة علمية جزئية إلى حد لا يستطيع رؤية الحقائق العلمية الأخرى أو الحقيقة الكبرى العامة، فيضل طريقه ويضل من يتبعه. لذلك أتمنى في يوم من الأيام أن يجتمع مجموعة من العلماء في فيزياء الكم، وهم موجودون حاليا، مع مجموعة من العلماء المسلمين لغرض استنتاج أفكار أولية عن تقاطع نظرية الكم مع الفكر الإسلامي، طبعا تقاطع بناء مثل ما حدث سابقا في التاريخ الإسلامي، التقاطع اللي صار بين الفلسفة والمنطق وعلوم الاجتماع والجبر وعلوم الرياضيات وعلوم الفلك مع القرآن الكريم، بحيث أن القرآن كان ملهما وداعما لبداية هذه العلوم. النقطة الثانية، يحض الإسلام بشكل واضح على استخدام العقل في كثير من الأحيان، وخاصة في الأمور التي يستطيع فهمها، العقل يستطيع فهمها واستكشافها، لأن العقل لديه حدود لقدرته على الفهم، ولذلك يحض الإسلام على تفعيل العقل ضمن هذه الحدود، وهذا المستوى هو الأساس للإيمان. أما الأمور التي تتجاوز قدرة العقل البشري فيطلب الإسلام الإيمان بها بعد بناء الأساس من الإيمان الأولي من خلال العقل. ولكن هذه الحدود العقلية الغيبية سمح ولمح القرآن عليها مدى 1400 سنة بهذه الحقائق التي ستنكشف مع ازدياد التطور العلمي والمعرفة. لكن مما لا شك فيه أن العلم الحديث المعتمد على أحد أهم أركانه ومنها نظرية الكم، معتمدا على علم الرياضيات، كان القرآن أحد أهم أسباب ظهور علم الجبر في الرياضيات، والخوارزميات على يد العلماء المسلمين كالخوارزمي والكندي وابن الهيثم. وبالتالي نحن أمام دين ونص إلهي لا يحض على العلم فقط، وإنما يدفع باتجاه استكشاف العلم. النقطة الرابعة،
مثل ما نبهت أكثر من مرة أن هناك فرق بين الحقائق العلمية مثل قوانين نيوتن وأغلب قوانين الفيزياء الكلاسيكية. أما النظرية العلمية فعندما تقول نظرية فنحن أمام حالة قابلة للتطوير أو التغيير وأحيانا حتى الإلغاء بنظرية أفضل، وهاي حال نظرية الكم التي لم تفسر كل الأمور لحد الآن، بل هناك أجزاء من نظرية الكم قادت إلى نظريات أخرى كما رأينا في الحلقة السابقة. وبالتالي من المبكر الإيمان بنظرية الكم كحقيقة علمية أو كحقائق علمية كاملة متكاملة. النقطة الأخيرة، في نهاية أبحاث الفيزياء الكلاسيكية كان العالم بشكل عام وبشكل خاص في أوروبا في حالة غرام شديد بالعلم التجريبي، وكان هناك شعور أنهم وصلوا تفسير كامل للكون وأن الإنسان قادر على إدارة ومعرفة كل الأمور بنفسه، فانتشر الإلحاد لإحساس الناس أنهم ليس بحاجة إلى قوة أخرى، غير أن القوانين العلمية اللي يحتاجها الكون للاستمرار. وبعض الآخر من العلماء اكتفى بالإبقاء على الناحية الروحية الدينية كناحية رمزية لا علمية تجريبية طبعا، ليظهر الله فيما بعد أن هناك فيزياء أعقد وأصعب وهي نظرية الكم، وليقف العقل البشري أمامها في حالة العجز التام، ليظهر لنا رب العالمين أن الإرادة الإلهية لا تسمح بوجود إرادة أخرى تتجاوزها أو حتى تساويها. وكلما تصورنا أن وصلنا للحقيقة ظهرت حقائق أصعب وأعقد، وأصبح حاليا أغلب العلماء في العالم الغير مؤمنين يعتقدون بوجود قوة ذكية تدير هذا الكون وبدونها ينهار هذا الكون في لحظات. وهذا يظهر أن استعمال العقل لوحده لا يكفي، لأن الحقيقة الكاملة فيها جزء علمي تجريبي بنسبة تزيد أو تنقص لأي شيء نابع من مصدرين. المصدر الأول هو داخل النفس البشرية والتي تسمى في الإسلام الفطرة، والتي لولاها لبدأنا بالتخبط الفكري منذ مرحلة الطفولة ولما أصبح هناك منطق مشترك بين البشر، مثل أن الصدق جيد والكذب سيء. أما القوة الثانية فهي المعرفة وثم الوعي بالعلم التجريبي المتزايد مع الوقت ما دامت البشرية تسعى للحصول عليها، الذي يؤدي إلى الإيمان بالأمور التي لا يستطيع العقل البشري تفسيرها بشكل علمي منطقي تجريبي، مثل يوم القيامة والجنة والنار. بتمنى تشاركونا آراءكم، لا تنسوا أنه تعملوا مشاركة لهذا الفيديو إذا شعرتم أنه مفيد ويقدم المعرفة للآخرين. شكرا جزيلا، السلام عليكم.